Message صغير مش للدولة ومش للمواطن، لكن رجال الاعمال ان شاء الله ربي يزيدهم، وان شاء الله ومانيش نعمم رجال الاعمال الكل. كان كل رجل اعمال ولا كل صاحب مشروع كبير ولا اي حاجة يتكفل ب10 عيال في عين دراهم ولا في الكاف ولا في القصرين، ما تخدموهمش، اما juste 3 شهور نتاع الشتاء. كان كل واحد يتفقد له سقف دارو، ما تبنولهمش زاد ديار، اما حاول ترقع له سقف دارو باللي تقدر عليه، تكفلوا بكسوة الشتاء نتاع وليداته وماكلته في الشتاء هذاك. احسبهم بنتك ولا احسب ولدك ولا احسب مرتك، كيف اكل المراة المسيكنه اللي مشات هي وصغيرات، ولا الطفلة اللي ماتت ولا غيرها من البرد. 3 شهور بركة بربي. لكن اصحاب المشاريع والناس اللي لاباس عليها والجوارات والفنانين، مش لازم نمشيو حاجة كي نعملوها قافله تسير واحنا نصوروا، انا عطيتها bottes، هاني لبست كبوت وحكاية فارغه. مش لازم زاد نستناو جمعيات، انت وحدك، انت ما ربي عطيك وكل عام فلوسك في البنك وراس مالك، حاول وتزكي عليه كما قال ربي. ما نحبش نفتي انا، اما حاول هكا زكيت هذيك ال3 شهور الشتاء. بربي راهي احنا في عين دراهم ما عندناش 10 ملايين ولا في الكاف ولا هما عدد معين ومعروفين اللي عايشين مساكن محرومين من ابسط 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 حاجه، اللي يوصل انسان طفله صغيرة تموت من البرد ولا مراة يتيح سقف هي وليداتها. انت شنو تحس؟ نجم في الليل تدفي روحك وترقد وتشوف وليداتك هكاكا؟ اعمل في دنيتك، اكيد باش نهار اخر تلقاها عند ربي وربي يوسع لك في رزقك. انا juste نحب نوصل ال message هذا خاطر تعبنا، نهار كامل يخرجوا في التلفز في الحوار وفي دراشين وفي دراشين وما رينا حتى شيء. انا نحس وكالمواطن البسيط يحس واللي يسوق في التاكسي يحس والناس اللي احنا الطبقة اللي ولينا اللي كنا مش لازم احنا اللي نحسوا، انتم ما تحسوش. جرب، علاش قلوبنا ولات حجر؟ ما عادش نحنوا على بعض. عاونوا بعضكم، عاونوا بعضكم. هذه حاجة مش لازم تستنى من الدولة تعاونك، اللي عنده يمشي يعاون، يطلع على الكاف ويطلع على عين دراهم يتكفل بعيلة واحدة 3 شهور متاع الشتاء. العيلة اللي نحكي عليها 3 شهور الشتاء حتى مليون تكفيها، صدقني مليون تكفيها، ما بالك انت؟ يعني ربي يزيدك.